شوف، قال لك العيايشه دوكا، قال لك كيما حنا رانا دايرين مظاهرات، قال لك لازم نتوما ثاني الجزائر ديروا مظاهرات. علاش؟ شكون نتوما؟ واش من مظاهرات راكم دايرينها؟ وعلاش حنا نديروا مظاهرات؟ هاي اعطينا نعطي لك. انا صديقي باش نخرج ندير مظاهرات ونقول الصحة، والله ما نخرجها. انا مانيش زقور على بالك، parce que حنا المظاهرات تاعنا والمظاهرات تاعكم مش كيف كيف على بالك. إيه. احنا كي نخرجوا المظاهرات نخرجوا رابحين خاسرين. تسمى كي نخرجوا مظاهرات انا نقولوا تنحى جد باباك كاع، ما نقولوش الصحة داويني. وما في اطار الصحة الحمد لله، انا قطعوني كاع، داروا لي عمليات، ماشي عمليه، داروا لي عمليات والله دورو ما خلصتهم من عند الدوله. لمعلوماتكم، وإلا نخرج تعطي لي سبه واحدة اخرى، par exemple نقول له علاش راك تدافع على فلسطين، نقولوا له لعمي تبون، نقولوا له عمي تبون انت علاش راك ترفع لنا في الكرامة تاعنا مع الدول، وعلاش راك تعامل الدول الكبرى هذيك اللي يعبدوها نتوما، تعبدها الملك تاعكم يعبدها، ونقولوا له علاش راك تعامل فيها الند بالند، علاش ما ركعتش لاسرائيل؟ على واش نديروا مظاهره؟ تعطي الناس بان نديروها normal، مش مشكل على بالك. ما حنايا على بالك مرة على مرة نحبوا نديروا المشاكل، ال vide كي يقتلنا ال vide نحبوا نديروا المشاكل. بصح اعطي لي سبه نديروا معاكم مظاهرات، parce que نتوما على بالك بهايم ولا غير بهايم. انا jamais شفت بهيم يروح يقول له ندير مظاهرات على جال الصحة والتعليم والدولة، ويدو السقله ويتشارجاو في les Vuitton. شكون اللي راهم يشارجيو فيكم؟ هذاك وزير الصحة اللي راه يشارجي فيكم ويعطيكم في السقله. ياك الحكومة تاعكم يا البهايم، الحكومة تاعك راهي تسقل فيك. الدولة يتسمى من الهرم هذاك الفوق، قمة الهرم هذاك هبل تاعكم هو اللي راهو عطى الامر باش تدو السقله، باش تدو الصفعه. واش دخل وزير الصحة مسكين؟ وزير الصحة راهو غير ضحية، والله راهو غير ضحية. راهو قال ما كانش في من عاصلو نحصلو في وزير الصحة، وراهو شدوه ما يخرجوش ولا ما يزعكوش ولا ما يبدلوش ولا ما يعطي لكمش OK، غير قرصت عليه. كي تقرص عليه مليح باش يقول لكم راني خرجتكم وزير الصحة، هيا باش زعما باش يعطي لكم l'anesthésie تاعكم ونلقاكم باردين normal وتسكتوا، وما بعد كانت موراها تبداو تقولوا احنا درنا مسيره. هذيك ماهيش مسيره، هذيك ماشي مسيره. قولوا حنا خرجنا دينا الصفعه ودينا السقله من عند الحكومة تاعنا، ودينا الصفعه من عند هبل تاعنا، ودينا المخبطه حتى شبعنا ودخلنا للديار.